السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. شوفوا البنات، غادي تشوفوا هاد البومادات اللي حاطه دابا، غتقولوا ديولاش حسنيه. المهم انا بعيدا دابا على الطبخ وعلى الروتينات ولا، المهم هاد البومادات البنات قسما بالله العلي العظيم راه ما كنجيش وكنحلف، هادو راه مزيانين للكزيمه. راه ولدي والله الاخوات جيت نشارك معكم هذا الفيديو. بعدا السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو هذا يلقاكم ان شاء الله في واحد الصحة جيدة ان شاء الله وبطولة العمر. المهم البنات هاد البومادات هانتوما اللي بغات تسكرينيها قبل ما نشرح لكم، راها زوينة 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 بزاف. وهذه البنات راها معروفة، هذه حتى هي هانتوما البنات راه قريبه تسالي. ها شفتوا، ها هي البنات راه زوينة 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 والله البنات. الى ولدي اش غنقول لكم، مسكين عنده في رجلو من الصبع الكبير حتى القاع ديال الرجل ديالو ومفلحه وكدوز بالدم. ملي كتهيج ليه راه صافي انا كنتخلع والله العظيم. ما خليت، انا كنسكن في اكادير، الاطباء اللي ذكروا لي في اكادير كنمشي، وعرفتوا طبيب الجلد راه البومادات غاليين، التدويزه غالية، كطيح عليك ب20,000 ريال. ما خليت الدري، ما درت له الاعشاب ديال العرب. اللي قال لي، اللي تلاقيت مع شي مراة نقول لها ولديها فيه وفيه، تقول لي او ديري لي هادشي، ديري لي هذوك الدول العرب بحال هكا. انا كندير المهم هاشت لي حتى وليت انا كنبكي في بلاصتو. ولا مسكين كيمشي ليا بحال هكا، الناس كيمشيو بحال هك، هو كيمشي بحال هكا قسما بالله البنات. والاخرى ليه شي هاد الصبع هذا من هنا مسكين، هذا تكالت لي حتى هي، هبطت لي حتى لهنا. وليت خايفة انا تمشي ليه الايدو، تهبط لي الايدو. صافي كنداوي كنداوي كنداوي، كنقول انايا نداوي لي انا بيدي، كنقول نتعادى، واش هي كتعادي؟ ما يمكنش، ما عرفتش. المهم انا ما خليت حتى شي بوماده الا جبت هذه، راه رخيصة 400 ريال، 20 درهم. هذه البنات راه زوينة زوينة، وحتى الصدفيه، اللي تكون عندكم في الشعر وتكون هي حمراء وجاية من القدام هكا، غير دهنيها وباتي بيها وردي عليا الخبار. ها انتم البنات. واكثر هي هذه نيجيليز. ها انتم البنات، هانتوما سكرينيو. والله انا بغيت غير الرحمة على ميمتي وبا فقط، رحموا ليا غير الله يرحم ليك باك امك، هذا الشيء اللي بغيته. انا ما بغيت حتى شي حاجة، وبغيت ال partage، بارطاجيوه مع البنات مساكن اللي فيهم هكا الكزيمه يستافدوا. هذا الفيديو هذا راه مفيد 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 بزاف، كما انا استفدت بغيتكم حتى نتوما تستافدوا. مادام درت معكم هذا الفيديو الا وبغيتكم تستافدوا، ويستافد الجميع اللي فيه الكزيمه، فيه الصدفيه، فيه داك الفطريات. ها نتوما هادي تصوروا البنات قسما بالله الا ديتو لعند واحد الطبيبة هنا في اكادير، خرجت ليا شابوان داير 5000 ريال، زعما باش ما طلعش له لشعرو، بوماده دايرة 3000 ريال. اش نقول لكم، راه شلا دوايات، ومن غير التدويزه تقريبا راه شي فوق 20، وحتى شي حاجة البنات ما كاينه. ديتو عند واحد الطبيب تا هو اختصاصي ديال الجلد والبومادات، ما خليت البنات ما درت. والاخرى ليا والله العظيم قال لك عند رخصو تلقاي نصو ولا معاسك، راه ماشي بحال دابا اي حاجة غالية راه صافي راه هي اللي غادا تقضي، وهذه راه غير 300 ريال. البنات سيروا لل pharmacien، ها نتوما راه كنقول لكم سكرينيوها البنات، سيروا لل pharmacien وخذوها وتفكروني قلت لكم. وبغيت غير رحمه الوالدين البنات، ما بغيت حتى حاجة، وبغيت ال partage فقط، وديروا ال like باش يطلع الفيديو في المحرك اليوتيوب ويشوفوه البنات. هادشي اللي طالبه منكم، الله يجازيكم بخير، رحمه الوالدين. وهادو راهم زوينين، رخاص بزاف، ما لا غلا على مسكين، حيت الكزيمه الا مشات تشدت فيك راها مشكلة. واخا ديري ليها دوات العرب، واخا ديري لها. هو مسكين ولدي ملي عنده 7 سنين. اشنو السبب البنات؟ نعاود لكم السبب. كنا مشينا خرجنا مشينا هنا لواحد السوق كبير هنا في اكادير، راه معروف وكيتباعوا فيه داكشي القديم، يعني ماشي قديم كاع، داكشي ديال برا. خديت له واحد السبرديله جديدة يعني مستعملة ولكن باقا جديدة، خديتها لي بالثمن تقريبا هكاك شي 4000 ريال، ولكن مستعملة غير شوية، الا شفتيها تعشقيها. صافي مسكين يلاه داخل هكا المدرسة وفرحان بها، لبسها. هذيك السبرديله هي السبب. انا كنوصيكم البنات ما تلبسوش ولادكم شي حاجة قديمة. انا من هذيك السبرديله تضعرت، ما بقيتش كنشري شي حاجة قديمة، لا في الحوايج ولا في الصباطه ولا في حتى شي حاجة. لان علاش خرجت كنت شريت لي سبرديله ب 100,000 ريال وما تخرجش ليا داك الدواء اللي بقيت كنشري. هو دابا تبارك الله ولدي راه 10 سنين وهي فيه، ولا في 17 عام. الله يخلي لكم وليداتكم يا ربي. ولكن حتى انا تازمت معاه، ماشي غير هو، حتى انا مرضت معاه. ملي كنشوف انا وليدي هكاك غادي بالجنب مسكين الكره ولا محروم منها، كيوصل البرد كتهيج، كتولي فلحه ودايزه بالدم قسما بالله البنات. ولكن اش غنقول لكم، الاخرة ليا وهما هاد البومادات، هادو جوجات هادو البنات، والله العظيم الا زعما رحمه. ديبروزون، هانتوما هايا طوبسين يا ربي، ماشي ديبروزون. ديبروزون كنت كنديرها بقات ليا في فمي، حيت ديبروزون واخا درتها ليه كطفيها شوي ولكن ماشي كتحايده، ولكن هذه طوبسين يعني فنه. هذه هانتوما نيجيليز، هانتوما والله يا البنات الا هذه رحمه سيدي ربي. راه الله اش غنقول لكم، الله يرحم الوالدين اللي خرج هاد البومادات هادو. وثانيا ملي ذكروهم ليا الاخوات شفتها، واحد السيدة قالت لي راه كاين وها كاين، قلت انا اجي نجربها علاش لا، والله تنجربها. ملي جربتها وليدي الحمد لله صحت ليه، ما بقاتش غادا دايعه ليه، ما بقاتش كدوز بالدم، ما حتى شي حاجة، الحمد لله على كل حال. الانسان غير قال لك سال المجرب ما تسال الطبيب، هذا مثال، ولكن الطبيب راه كلشي عليه، حنا ماشي غنكرو الطبيب، لا حاشا ولله، ولكن الانسان يسول. بحال دابا انا استفدت، بغيتكم حتى تستافدوا. اي اخت عندها ولدها فيه الكزيمه او الفطريات بين الصبعان ولا الصدفيه كاينه في الشعر، حتى هي دار له هادي الصدفيه، هاد الزرقاء هادي طوبسين، والفطريات هادي والكزيمه اكثر، هادي حتى هي الكزيمه وهذا والصدفيه هادي طوبسين. هادي الصراحة والله البنات زوينين، ما عندي ما نقول فيهم، يعني طب ما كداوي. وفرحت، انا فرحت في خاطري، وليدي تا هو ولا فرحان، ولا كان معقد. وتصوروا كان كيمشي على الجنب هكا، كيمشي بحال هكا مسكين، هكا يتم غادي بحال هكا، يعني هي جاتو في الصبع الكبير وداعت له هنا في الكف ديال الرجل. صافي ملي درتها ليه الحمد لله هو دابا ولا بخير وعلى خير. ونتمنىكم نتوما يا الاخوات بارطاجيو هذا الفيديو وديروا الاشتراك باش اي فيديو يوصلكم ان شاء الله، وديروا ال partage مع الاخوات باش تعم الفائدة. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، ورحموا ليا غا ميمتي في ال commentaire، نلقى رحمه الوالدين من عندكم. الله يجازيكم بخير، يعني باش الانسان يستافد، كلشي يستافد، كاع اللي مريض الله يشافيه والله يكون به يا ربي. ما كتبغيش وليدك ولا ولاد الناس ولا المهم اي حاجة كتشوفيها في خوك المسلم راه كيضرك خاطرك، وربي كيبتلي اللي بغى، ربي سبحانه وتعالى اللي جات من عند الله مرحبا بها. ربي كيعطينا المرض، ولكن كاين الدواء، كاين الداء وكاين الدواء. الانسان ماشي مريض نخليوه مريض، كاين الداء وكاين الدواء الحمد لله. وهادو هما اللي داروا ليا وليدي هاد البومادات بساط، هادي 400 ريال، هادي 300، لا غلا على مسكين كما كنقولوا. بارطاجيو الاخوات وانتم سكرينيوها، ها هي سكرينيوها البنات، سكرينيوها ان شاء الله، والله يشافي كل مريض يا ربي. ها هي وتبقى عندكم. وبغيت غير رحمه الوالدين. يلا اخوتي بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، ونتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه، يستافد منه الجميع. حتى الفيديو اخر ان شاء الله، الله يعاونكم وخليتكم على خير يا رب. بسلامه عليكم.